مهما حاول الحاسد يخبي حقده كيبان في الكلمة، في النظرة، وحتى في السكات. ومهما خبى الظالم فعلته يجي نهار وتبان حقيقته. وحكاية الليلة على الغيرة والحسد والظلم. الله ينجينا وينجيكم. وبسم الله بديت وعلى النبي صليت. وكان يا مكان في زمان من الزمان، وفي واحد البلاد بعيدة ما بقى لها عنوان. كانت في قرية محصورة بين الجبال العالية والأنهار الجارية، عايشة بنت يتيمة سميتها عبلة. تيتمت المسكينة من صغرها وما بقى لها حد من أهلها، ولكن ربي سخر لها واحد المرأة من نفس القرية كانوا يسميوها ميزة. كانت شوية كبيرة في السن، طيبة وحنينة، وما رزقها ربي بالذرية. حنت في الصغيرة عبلة، حضناتها رباتها وكبرتها، وكانت ليها نعم الأم وما خلت من جهدها عليها. تكبرت عبلة وولات من زينة البنات. كان زينها فتان مالو مثيل، وجه منور وقد متول، والرزانة والحشمة. أما الضحكة تنسي الهموم وتفاجي على القلوب. والشعر يا الحباب هو أكتر حاجة كانت كتميز عبلة على قرانتها وعلى كل بنات القرية. سالف ما شاء الله كيهبل، طويل من سادل على طول ظهرها، كحل ورطب كيف خيوط الحرير، مسبسب ما مخبل ما متشابك. أما إلا سرحاتو بالمشطة كينساب بين صبيعاتها بسهولة بحال الماء. كانت مميزة ديما تمشطو ليها وتحنيه ليها وتهلا فيها بالخلطات والأعشاب، ديما تفوح منو ريحة الورد والقرنفل. مميزة كانت ديما تقول ليها الله يحفظك بنتي من العين اللي ما تصلي على النبي. وكانت عبلة كضحك بخجل وتجمع شعرها وتعنقها وتدعي الله يطول ليها في عمرها. وهكذا كانت عبلة دوز ايامها في القرية، كتعاون مهيزة في شغل الدار من الصباح حتى العشية. وما عمرها توقعت أن الجمال اللي وهبها الله غادي يكون سبب في تغيير حياتها، وأنه اليوم مخبية ليها حكاية ما كانش على بالها. ما كانش كلشي في ديك القرية كيشوف في عبلة بعين الرضا، خصوصا العالية بنت شيخ القبيلة وكبيرها، واحد المسمومة يا ربي السلامة، من صغرها متكبرة وهزاني فيها السما، وكتشوف راسها فوق بنات القبيلة كاملين. وكانت ديما كتقول أنا هي للة البنات في هاد القبيلة كلها، أنا العالية اسم على مسمى. وحيت كانت بنت شيخ القبيلة كان عندها مقام خاص بين الناس، ولفات تشوف اللي دايرين بيها كيتعاملوا معها بالحساب. تولات مغرورة بلا قياس، وجنها وجنونها عبلة ما تحملها ما تقبلها، وحلة ليها بحال اللقمة في الحلق، لا قادرة تبلعها ولا قادرة تخرجها. كل مرة تسمع شي حد كيمدح عبلة كيتبدل لون وجهها وتعض في شفايفها وتقول في سرها علاش كلشي كيشكرها، شكون هي بالسلامة، غيتيمة، أنا بنت الشيخ وأنا اللي خاصني نكون زينة بنات القبيلة. كانت الغيرة شاعلة في قلبها بحال الجمر، كل ما شافت عبلة كتزيد تحرق فيها. ما كانتش العالية كتكره عبلة على شي ذنب دارتو ولا على شي كلام قالتو، وإنما كانت كتكره فيها كل حاجة كانت كتنقص منها هي في عيون الناس. وكانت عبلة بحسن نيتها ما حاسة بوالو من هاد الشي كامل. كل ما تصادفت مع العالية كانت كتسلم عليها بابتسامة، والعالية كتجاوبها بابتسامة باردة، تخبي وراها غيرة كبيرة ما كان حتى واحد عارف لأي مدى واصلة. وهكذا ولات عبلة
ساكنة في قلب العالية، ماشي بالمحبة ولكن بالحقد والحسد. وإلا تبعك بنادم غير تسنى الدقة. في واحد العشية يا سيادي، كانوا عيالات القبيلة مجمعين بحال عادتهم حدا العين، داك المكان اللي كان كيجمعهم كل نهار. وحدة كتغسل حوايجها، ووحدة كتعمر قلتها بالماء، ووحدة جالسة فوق الحجر كتسنى نوبتها. وبين هادي وهادي الهضرة دايرة، مرة على حوال الناس، ومرة على خبار القبيلة، ومرة غير هضرة خاوية باش يدوزوا الوقت وصافي. وكانت ميزة جالسة وحدها عبلة كتمشط ليها شعرها، وكل ما دازت المشطة بين خصولات شعرها كان السالف كينساب بين يديها بحال الحرير. وكانت ميزة كتنهد من قلبها وتقول: الله يحفظك يا بنيتي، الله يحفظك من العين ومن التابعة. عين بنادم خايبة الله ينجيك منها ويبعد عليك شرها. عبلة ردت عليها بابتسامة حنينة: آمين ميزة، الله يخليك ليا ويطول في عمرك. كون ما انتي شكون كان غادي يبقى ليا؟ ربيتيني وكبرتيني وتهليتي فيا وما خليتيني نحس باليتم في مرة. مسحات ميزة على راسها وقالت: هادشي واجب عليا يا بنتي، راكي عزيزة وغالية عليا، وحتى انتي راكي معمرة عليا الدار ومونسة وحدتي. دورت ميزة راسها وشفت العيون على عبلة، مدت يديها للسبنية وعطاتها ليها وقالت: هاكي يا بنتي، هاكي وجمعي شعرك وغطيه، راه البنات والعيالات مجمعين تما وغياكلوك بعينيهم اللي ما يصليو على النبي. جمعي عافا بنتي. دارت عبلة كيف قالت ليها وجمعت سالفها، وما شافتش العالية اللي كانت جالسة مع صحاباتها اللي كانوا كلهم حاسدين عبلة على زينها. قالت وحدة منهم: شفتوها كيف فرحانة جالسة كتسرح في داك السالف اللي ولا حديث القبيلة كاملة. العالية عقدت حواجبها وقالت بنبرة كلها حقد: والله كون كان بيدي حتى نحيد لي هداك السالف من الجدر، ديك الساعة عاد تبرد لي هاد العافية اللي شاعلة في قلبي. ضحكت صاحبتها وقالت: ومالك على حالتك؟ على الزين كيدوم، دابا يدوب زينها ومع الوقت غيطيح سالفها، وديك الساعة شكون غادي يبقى يشوف فيها ولا يديها فيها؟ أما انتي راكي العالية بنت الشن والمرشان، وألف واحد يتمنى القرب منك. ولكن العالية هاد الكلام ما بردش نارها، وعلاها أنا غنبقى نتسنى حتى يطفى زينها بوحدو؟ واش ما فخباركمش باللي كل رجال القبيلة بسالفها تسحروا؟ وحدة أخرى من صحاباتها قالت: وصافي خليها، راه غير بنت يتيمة ومسكينة. خنزرت فيها العالية وقالت: هاد الساعة ما مسكينة غير حنا اللي تا واحد ما كيشوف جهتنا، وخا ما نخليو ما نديرو ونتكحلو ونتعطرو والو. ولكن والله لا كانت ليها. وقربوا لهنا وعطيوني ودينتكم وسمعوني مزيان، عندي فكرة وحيلة اللي تخلينا نتهناو منها. قربوا وتجمعوا عليها وكل وحدة كتسنى تعرف اش من حيلة. قالت العالية: غادي نشوفو كيفاش نديرو ونلصقوا ليها شي حجاب وسط داك السالف، ومن بعد نشيعوا عليها الخبر باللي راها سحارة. شهقت وحدة منهم وقالت: وش بصح غادي تقدري ديريها؟ ابتسمت العالية ابتسامة خبيثة: ايه خليوها عليا، وديك الساعة نشوفوا باش غينفع هداك السالف اللي سحر عيون الناس كاملين. وهي كتهضر كانت عبلة ما جايبة خبار لشنو كيخططوا ليها،
قاع ما عارفة باللي العيون كانت كتراقبها، والنفوس الخبيثة كتوجد ليها أول خيط من المكيدة. وهذا ما كان الحباب. بقات العالية تسنى اليوم المناسب باش تنفذ خطتها. وواحد النهار جاتها الفرصة. كانت عبلة جالسة بوحدها بعيدة شوية على البنات والعيالات، طالقة سلفها وكتسرحوا على مهلها. والعالية كانت جاية مع جوج من صحاباتها، ومنين دازو من حدا عبلة وقفت شوية وبقات كتشوف فيها بنظرات خبيثة، ومن بعد دارت راسها بحال الا لاحظت شي حاجة وقالت: عبلة، واش داكشي اللي بان ليا وسط شعرك بصح ولا غير كنتخيل؟ عبلة رفعت راسها وقالت: شنو هو؟ شنو شفتي يا العالية؟ العالية قربت شوية وقالت: وعاقيلة فيك شي زغيبات بيضين. اويلي يا عبلة، واش فيك الشيب؟ وزعما راكي باقا صغيرة، بلاتي نشوف لك. العالية قربت كتر ودارت راسها كتدقق بعينيها. اري نشوف وعاقيلة فيك الشيب. العالية مدت يديها لشعر عبلة وبدات تقلب ليها فيه، ولكن ما كانتش كتقلب على شي حاجة أصلا. هي كانت مخبية في كمامها الحروز والحجابات اللي وجدتهم من قبل. دخلت يديها وسط خصولات شعر عبلة، وبحركة سريعة خبت واحد الحجاب وسط السالف، ومن بعد سحبت يديها بحال إلا يلاه لقاتو وحماتها اللغوات. وعباد الله، شوفوا اش لقيت. عبلة تخضات. اش لقيتي؟ العالية بقات شادة الحجاب بين صبيعاتها. اجيو العيالات، اجيو تشوفوا سالف عبلة اش مخبي فيه، عامر بالحروز والحجابات. صحاباتها قربوا منها وكملوا التمثيلية. اويلي يا العالية، واش بصح؟ ومالي نكذب عليها؟ هانتوما شوفوا بعويناتكم، كل شي قدامكم. ياك شحال من مرة قلتها لكم، راه ماشي هي هاديك، وها هي قدامكم، صدقت السحارة والعياذ بالله. عبلة تسمرت في بلاصتها وما بقات فاهمة والو. طات يديها على شعرها وقالت بصوت مرتجف: والله ما عرفت منين جا هادشي، والله ما درت شي حاجة. ويلي، اش بيني وبين شي حجابات وشي حروس. تجمعوا عليهم العيالات دغيا، والعالية كتلوح الحروس قدامهم وتقول: ها هما، شوفوا البنت اللي محمقاكم بزينها، راه شعرها عامر بالحروز والحجابات. وعبلة المسكينة بقات واقفة وسطهم، وجهها صفر وعينيها عامرين بالدموع، ولسانها ملقى ما يقول. صوتها كان ضعيف قدام الصياح والغوات اللي داير بيها. ميزة اللي جات كتجري مسكينة: يهديكم الله على العيالات، راه والله ما دير هادشي، هادي بنتي وانا اللي ربيتها، عمري شفت منها غير الخير. واش عمر شي حد فيكم سمع عليها هادشي؟ استغفر الله على العيالات. ولكن ولا وحده بغات تسمع. الخوف والشك دخلوا لقلوب الناس، وكل وحده بدات كتشوف في عبلة بحذر، وكأنهم عمرهم عرفوها. شدوا عبلة من يديها وجرجروها حتى وصلوها لشيخ القبيلة. تجمعوا الناس والعباد، وعبلة واقفة وسطهم، وجهها شاحب والدموع ما فارقتش عينيها. حاولت تهدر وتدافع على راسها، ولكن كل مرة كانت كتفتح فمها كان شي حد كيقاطعها. الشيخ شاف الحروز والحجابات اللي لقاو في شعرها وبقى ساكت شوية، ومن بعد قال: هاد القبيلة ما تقدرش تقبل بوحدة سحارة تبقى عايشة وسطهم. من اليوم عبلة خاصها تخوي القبيلة وما تبقاش تحط رجليها فيها. ميزة مسكينة عيات ما تزوق فيه. سيد الشيخ، غادي تمشي هاد اليتيمة، راه ما عندها حد من غيري.
ولكن الشيخ ما بدلش قراره. كان خايف على سمعته وعلى شرف القبيلة، وخاف يدخل الشك بين الناس، فقرر يزيد يقطع عليها الطريق باش حتى قبيلة أخرى ما تقبل بيها. عيط على البراح وقال ليه: اليوم قبل غدا الدور في البلاد، دوار دوار وقبيلة قبيلة، وبلغ الناس بالخبار. خرج البراح قدام الناس، هز الطبل يدق وينادي بأعلى صوته: وعباد الله والقبايل والحاضر يعلم الغايب، ردوا بالكم من هاد البنت اللي سالفها كيتجر وراها، راس حارة غدارة نوضت الفتنة في قبيلتها وجابت ليها الشر والبلا. الحاضر يعلم الغايب، اللي شافها يجري عليها، واللي دقت بابو ما يضيفها. كل كلمة كان البرح يقولها كانت كتنزل على عبلة بحال الصعيقة. كانت واقفة قدام الشيخ وناس القبيلة مقهورة مكسورة، وسالفها الطويل مطلوق فوق كتافها بحال شي حمل ثقيل ما بقاتش قادرة تحملو. أما العالية وصحاباتها فكانوا بعيد شوية كيتفرجوا، وعلى وجوههم بان الفرح اللي ما قدروش يخبيوه. العالية كانت حاسة براسها ربحت المعركة اللي كانت كتحلم بيها، وقالت في سرها: ايوا دابا نشوفوا واش باقي شي واحد غادي يشوف فيك كيف قبل. وما كانتش عارفة أن المكيدة اللي دارت ما غاديش تبقى غير سبب في طرد عبلة من القبيلة، بل غادي تكون بداية طريق طويلة فيها أسرار وغرائب ما كان حتى واحد منهم يتوقعها. إيوا يا سيدي، ميزة ما لقات ما دير وما عرفت ما تقدم ولا توخر. شدت عبلة من يديها وجرتها لواحد الركن بعيد على عيون الناس، عنقتها بقوة وبقت تبكي هي وياها. وقالت عبلة: شوفي يا ميزة، شوفي كيفاش الدنيا دارت عليا، اش هاد الباطل نزل عليا، شعت خباري باللي سحارة وانا ما درت لا بيديا لا برجليا. يا بنتي، الحقد والغبينة يديروا العجب، تعماو ليهم العينين وما بقاوش كيشوفوا الحقيقة. كون غير قطعت هاد السالفة ميزة كنت هنيت من هاد الصداح كامل. لا بنتي، وياك تفرطي فيه. هاد السالف اللي عطاك الله هو اللي غادي يكون حجابك في الخلا، وهو اللي غادي يكون ونيسك، ما تقطعي منه حتى خصلة. واخا ميسة، ولكن فين غنمشي وفين غنعطي بالراس؟ البراح غادي يسد عليا بيبان القبايل كاملة. ميزة قربتها لصدرها وعنقاتها: اللي خلقك ما غاديش يضيعك يا بنتي، مادام الله معاك ما تخافي من حتى واحد. كون باقا صحتي مسعفاني ما نفارقك يا بنتي، رجلي على رجلك. ولكن هانتي كتشوفي، ركبي يا خواو بيا. دابا سيري يا بنيتي وتوكلي على مولانا، والله يجعل طريقك كلها ورد، ونطلب ربي ما يوريك يا بنيتي غير الخير. تعانقوا عبلة وميزة مرة أخرى، عنق طويل بحال إلا كل وحدة فيهم كانت عارفة أن هاد الفراق ماشي بحال أي فراق. عبلة بقات شادة في ميزة حتى لآخر لحظة، ومن بعد لوات سالفها على عنقها وشدت طريقها. كانت غدا وهي تايهة وتالفة، كتلفت كل شوية تشوف القبيلة اللي ترعرعات فيها، والدموع نازلة على خدودها. ومشات أيام وجات أيام، وعبلة مازال كتدور من قبيلة لقبيلة، وكل ما كانت توصل لبلاصة غير يشوفوا داك السالف الطويل ديالها يبداو يتهامسوا ويبعدوا عليها. وإلا قربت من شي دار كانت البواب كتسد في وجهها. اللي شافها يهرب منها، كانوا خايفين لا تكون فعلا سحارة وتجيب ليهم الشر للقبيلة وتأذي ولادهم. حتى ولات عبلة كتخاف من الناس كتر ما الناس خايفين منها. دازت عليها الليالي وهي كتبات في البرد، والنهارات وهي كتقطع الفيافي والطرقان. مرة تلقى شوية د الماء
ومرة دوز النهار كامل بلا لقمة. ومع كل قبيلة كتطردها كان قلبها كيتكسر كتر وكتر. تا جا نهار جلست تحت واحد الشجرة يابسة وحطت راسها على ركابيها وبقات ساكتة مدة طويلة. ومن بعد قالت بصوت ضعيف: يمكن بصح مبقاتش ليا بلاصة وسط الناس. ورفعت عينيها للسما وهي حاسة أن الدنيا كلها تسدت في وجهها، وما بقى قدامها غير طريق طويل ما عارفة فين غادي يوصلها. وهي غادا في طريقها تبان لها من بعيد جبل كبير شامخ وهابط من بين صخوره شلال ديال الماء كيتصب من الفوق بحال خيوط من الفضة قبل ما يتجمع في واحد المجرى صغير وسط الغابة اللي كانت دايرة بالشلال من كل جهة. أشجار كبار مورقين وورود برية فواحة ريحتها كترد الروح. وقفت عبلة وبقات كتشوف داك المنظر بدهشة وقالت في سرها: يمكن مولانا ساقني لهنا باش نلقى الراحة. قصدت المكان وحيدت عليها عيا الطريق، غسلت وجهها ويديها بالماء بارد وشربت حتى روات عطشها. جلست شوي حدا الشلال وخدت نفس عميق وكأنها لأول مرة من مدة طويلة حست بالأمان. ومن بعد ما ارتاحت ناضت كتجول بين الشجر والورود كتشم ريحتها وتقطف من خيرات الغابة ولسانها كيحمد الله ويشكرو. وهكا يا سيادي ولات عبلة عايشة في ديك الغابة، لاصقة في حميها من المطر، ولا باب يتسد عليها في الليل، ولا فراش مهيئ ترتاح فوقه. ولكن كانت الغابة بالنسبة ليها بحال شي دار واسعة فتحها الله ليها من بعد ما تسدت عليها بيبان الناس. كانت كل صباح ملي تفيق تمشي للشلال تغسل وجهها بالماء بارد وتشرب شوية، ومن بعد تجلس تحت شي شجرة كبيرة وتطلق سالفها. كانت الشمس كتدخل من بين الأغصان وتضرب على شعرها الكحل كي الليل ولا مع كي الحرير، وكانت كتسرح شعرها بالمشطة اللي عطاتها ميزة وهي كتغني بصوت هادئ مرة حزين ومرة فيه شوية د الفرحة. حست عبلة بحال إلا الغابة حضناتها وقبلاتها وولات وحدة من بناتها. ولكن وخا لقات في الغابة شوية ديال السكينة، الليل كان كيبقى أصعب وقت عليها. مني كتغيب الشمس وكيهبط الظلام بين الأشجار كان الخوف كيتسلل لقلبها شوية بشوية. كل صوت بين الأغصان كان كيخليها تلفت، وكل حركة في الظلام كانت كتخلي قلبها يدق بسرعة. وكانت في داك الوقت ما كتلقى حد حداها غير سالفها. كانت كتسرح قدامها وتحط راسها على جذع شي شجرة وتبقى تمشط فيه وتعاود ليه الخرافات اللي كانت ميزة كتقول ليها وهي صغيرة. كانت كتهضر مع شعرها بحال إلا كتخاطب إنسان: إيه سالفي، ما بقى ليا غير انت، وميزة قالت ليا ما نفرطش فيك وأنا غادي نبقى محافظة عليك. وبقات على هاد الحال مدة من الزمان، نهارات كتجي ونهارات كدوز حتى ولات الغابة عالمها. وفي واحد الصباح كان أمير البلاد خارج للصيد ومعه الحياحة ديالو والجند والحراس. كان الأمير شاب طويل القامة حسن الهيئة، لابس لباس الصيد وهز سلاحه وراكب عود من أجود الخيول. خرج هو ورجالو بكري والخيول كتضرب الأرض بحوافرها والكلاب تجري قدامهم والحياحة كيصيحوا ويرفعوا صواتهم قاصدين الغابة الكبيرة اللي كانت عبلة عايشة فيها. كانت الغابة ديما ساكتة وهادئة، ما كيتسمع فيها غير صوت الطيور وهمس الريح وحفيف الشجر. ولكن داك النهار تبدل حالها، ولات كتضج بصوت الخيول ونباح الكلاب وصياح الرجال وصوت الأغصان اللي كتكسر تحت قوائم الخيل. أما عبلة
فما جايبه للدنيا خبار. كانت جالسه في واحد المكان قريب من الشلال، طالقه سلفها الطويل والمشط بين يديها، كتسرح شعرها شويه بشويه وكتغني بصوت حنين. عبلة ما كانتش عارفه ان اصوات الصيد اللي كتقرب منها غادي تكون بدايه جديده لحياتها، وحكايه ما كانتش حاسبه ليها حتى حساب. كان الامير عنتر راكب على حصانه والحياحه والرجال ديالو وراه، توصلوا لطرف الغابه. وفجاه وسط صياح الرجال وحركه الخيل وصل لودنيه صوت دافي وحنين جاي مع الريح، صوت ديال البنت كتغني بنغمه حزينه بحال الا كتشكي همومها للغابه. الامير نغز عودو وبعد شويه على صحابو وبقى غادي وحدو كيتبع داك الصوت. كل ما تقدم كان الصوت كيقرب كتر، توصل لعند الشلال، وتماك وقف الامير مذهول. قدامه كانت جالسه فوق الحجر بنت ما شاف بحالها من قبل، كانت عبلة غارقه في غناها، طالقه سالفها الطويل كيسيل على كتافها وظهرها بحال شلال اخر. بقى الامير ساكت كيشوف فيها لحظات، تحست عبلة بشي حركه ورفعت راسها، وانطق الامير وقال: بسم الله الرحمن الرحيم. شكون انتي؟ انسيه ولا جنيه ولا من الحور العين؟ وشنو كديري هنايا بوحدك؟ عبلة تخضات ووقفت دغيا وحاولت تجمع شعرها. انسي يا سيدي وبلا ما تقرب ليا. وعلاش خايفه هكا؟ انا ما غاديش ناديك. شوف سيدي، والله ما نصلح لك، الا كنت في بصح الصياد رجع عند صحابك، ما يغرك لا زيني ولا سالفي، راهما سبب البلا اللي انا فيه. سبب البلا؟ ايه سبب البلا، بسبب سالفي الناس كيقولوا عليا سحاره، وبسببه جراو عليا من القبيله. ما فهمت والو من كلامك. قولي لي يا بنت الناس، شكون انتي وشنو جابك لهاد الغابه وعلاش عايشه هنا بوحدك؟ ولكن قبل ما تجاوب عبلة سمعوا صوت الحياحه والخيول كيقربوا. المسكينه تخلعات ولوات شعرها على يديها وهربت وسط الشجر، والامير نغز عودو وتبعها. كانت عبلة كتجري بكل جهدها كتقلب على شي بلاصه تخبى فيها، ولكن فجاه وحل ليها سالفها في غصن واحد الشجره، شداتو بيديها وبقات تجر تلحق عليها الامير. نزل من عودو ومشى لعندها وبدا كيفك ليها شعرها من بين الغصان. علاش هاربه مني؟ علاش خايفه حتى لهاد الدرجه؟ طلق مني يا سيدي، الله يرحم الوالدين. راه انا هي ديك البنت اللي البرح كيدور في القبائل كاملين وكيحذر الناس مني، بلا شك حتى انت وصلتك خباري ياك؟ الامير بقى ساهي فيها ومن بعد قال: والصراحه البراح ما كتبش. شنو؟ ايوا ياك قال انك سحاره. ايوا راه ما كتبش، حيت من الشوفه الاولى سحرتيني بزينك وبكلامك. دابا جلسي وما تخافيش وعاودي لي حكايتك من الاول حتى الاخر. بقات عبلة واقفه متردده، ولكن لاول مره من نهار خرجت من قبيلتها حست بشي واحد باغي يسمعها قبل ما يحكم عليها. جلست قدامه وبدات تحكي وتعاود. حكت ليها على ميزة وعلى حكايتها في القبيلة وعلى العالية بنت شيخها والغيرة اللي كانت شعلة في قلبها، وحكت ليه كيفاش دارت ليها المكيدة وكيفاش لقاو الحروز والحجابات في شعرها وكيفاش الناس تجمعوا عليها والشيخ حكم عليها تخرج من القبيلة. حكت ليه حتى على البراح وكيفاش دار في القبايل يشوه سمعتها ويقول للناس ما يضيفوها ما يقربوا ليها. كانت كتعاود ودموعها هواده والامير ساكت كيسمع وقلبه كيتعصر عليها. ملي سالات
بقى الأمير مدة ساكت، حاط يدو على خدو كيفكر في الظلم اللي تعرضت ليه. ومن بعد قرب منها وقال: نوضي. عبلة مسحت دموعها وقالت: فين؟ يلا معايا. فين غنمشي معاك؟ غتمشي معايا للمدينة، غادي نوري للناس شكون هي عبلة بصح. مد ليها يدو، وبعد تردد قصير مدت عبلة يديها، ركبها معاه فوق عودو وخرجوا من الغابة. وملي قربوا للمدينة بداو الناس كيشوفوا ويتسائلوا شكون هاد البنت الغريبة اللي مع الأمير، وبقاو حالين فهمهم في سالفها الطويل اللي كيدلاو موراها. ولكن البعض منهم سبق ليهم سمعوا البراح وعرفوا شكون هي، وبقاو كيشوفوا فيها بنظرات كلها خوف. وصل الأمير وضيفته للقصر اللي كان داك النهار عامر بالحركة، الناس داخله وخارجه والحرس واقفين في الأبواب. وملي دخلوا لساحة القصر لقاو صفوف د البنات جايين من مختلف القبائل، بنات في سن الزواج، هالزينة وهالشينة، الطويلة والقصيرة، وكل وحدة لابسة أحسن ما عندها. عبلة تسألات شنو واقع هنا، وما كانتش عارفة أن السلطانة في داك النهار كانت جامعة البنات باش تختار من بينهم عروسة لولدها الأمير عنتر. ومن بين دوك البنات كانت العالية واقفة وسط صحاباتها لابسة أحسن ما عندها ورافعة راسها كيف عادتها، وكتضحك بينها وبين نفسها وكتقول: هاد البنات كلهم مسكينات، كل وحدة فيهم كتحلم تكون زوجة الأمير. ولكن كيف قلت غير كيحلموا، حيت أنا العالية بنت شيخ القبيلة أكيد ما غاديش يلقى الأمير حسن مني، وأنا اللي غتختار السلطانة بدون أدنى شك. والحمد لله، الحمد لله اللي تهنيت من ديك عبلة. كون كانت باقا هنا كون سحرات حتى الأمير بسالفها. ما جات فين تكمل هي أحلامها تسمعوا صوت الخيول داخلين لساحة القصر. التفتوا كاملين، وإذا بالأمير دخل على عودو وعبلة راكبة وراه ومتشبتة فيه بيديها خايفة لا تطيح. العالية تسمرات في بلاصتها، اللون تخطف من وجهها وعينيها تحلو على الآخر، ما صدقاش اش كتشوف. عبلة ما كانش هي بوحدها اللي تفاجأت. الناس اللي كانوا في الساحة ملي شافوا عبلة بداو كيغوتوا: السحارة اش كدير هنا؟ وبغاو يهجموا عليها، ولكن الأمير نزل من عودو ووقف قدامها بحال السد، وقال بصوت حازم: تا واحد ما يقرب ليها. وسكتت الساحة كاملة. نزل عبلة من فوق العود وخداها معاه توصل عند السلطانة اللي كانت جالسة كتسناه. على سلامتك ولدي، الحمد لله اللي رجعتي سالم وبخير، ولكن قول لي شكون هادي اللي دخلتي بها القصر؟ تحنى الأمير وباس يدمو. الله يسلمك وينجيك أمي. ومن بعد شاف العبلة وقال: هاد البنت لقيتها في الغابة، شفتها وشفت فيها جمال ما عمرني شفت بحالو، وقلبي اختارها، وهذه هي اللي بغيتها تكون مراتي. السلطانة بقات ساكتة شوية، ومن بعد قالت: ولكن ولدي القصر كيبغي الهمة والشان، والزواج ماشي غير بالزين والجمال. شفت في عبلة مزيان وقالت: وقيل انت هي البنت مولات السالف اللي شاعت خبرها في البلاد كاملة، كيقولوا عليك سحارة. حنات عبلة راسها والأمير جاوب بلا تردد: أمي، أنا ما كيهمنيش القيل والقال. هاد البنت اللي كتشوفي قدامك عاشت بوحدها في الغابة وما آذت حتى مخلوق، صبرت على الجوع والوحدة وبرد الليالي الطويلة، وكلام البراح والناس ما كيهمنيش. السلطانة شافت ولدها كيفاش متعلق بعبلة، وشافت في عبلة الهدوء والحياء،
وبلا استئذان دخلت لقلبها حتى هي، شدت يد ولدها وقالت: ايوا ولدي، مادام قلبك اختارها ما غاديش نوقف بينك وبين اختيارك. ومن بعد ناضت السلطانة وقصدت صفوف البنات اللي كانوا كيتسناو، وبقات كدور بعينيها، وكل وحده فيهم كتسنى غير تسمع اسمها، حتى وقفت عين السلطانة على العالية وقالت: انتي تبعيني. العالية تقدمت بسرعة وغطير بالفرحة ودارت عند صحاباتها: شفتوا، قلت لكم من الاول انا هي اللي غتكون مرات الامير عنتر. ولكن السلطانة قطعتها وقالت: انا اختاريتك باش تكوني وصيفة عبلة. تصدمت العالية: كيفاش وصيفة العبلة؟ ايه، انت اللي غادي تكلفي بها وتزينيها وتحني ليها وتمشطي ليها سالفها. نزل الكلام على العالية بحال الصاعقة. اما عبلة فبقات ساكتة، ولكن كانت كتشوف في العالية بنظرة مختلفة. شفت داك الغل القديم اللي مازال مخبي ورا عينيها، وعرفت ان الحقد ما ماتش، وخافت على راسها من الغدر مرة أخرى. وقربت من السلطانة وقالت بكل أدب ورجاء: ولاتي كلامك فوق راسي، ولكن إلا سمحتي لي، هاد البنت يديها سبقت للغدر وقلبي ما مرتاحش ليها، ما نبغيهاش تحط يديها عليا. وإلا تكرمتي يا لالا، أنا بغيتها تكون ضيفة تفرج من بعيد، ما تمسني ما تقرب ليا. السلطانة شافت في عبلة ومن بعد شافت في العالية، وفهمت أن كلامها ما جاش من فراغ، وقالت في الحال: سمعتوها، بعدوا العالية من هنا. وهكذا خداو العالية وحطوها في واحد القنت بوحدها، وبقات كتفرج بعينيها على العز والشان اللي وصلت ليه عبلة، وهي اللي كانت باغية تحرمها من كل شيء. أما عبلة فما كانتش عارفة أن المفاجأة الكبيرة باقي ما جاتش، حيث ملي سول الأمير على المرأة الوحيدة اللي يتقات فيها عبلة من نهار كانت طفلة، وعرف أنها مميزة، بعد في طلبها. وملي وصلت مميزة للقصر كانت الفرحة كبيرة، تعانقوا بجوج وبقاو كيبكيو من شدة الفرحة. وفي داك النهار خدت مميزة دور الوصيفة ديالها، هي اللي مشطت ليها سالفها وزيناتها كيف كانت كدير من قبل، غير هاد المرة ماشي في بيت صغير وقديم في القرية، إنما في قصر المملكة. دار عرس كبير يا سادة يا كرام، وفرحت البلاد كاملة بهاد الزواج، وعاشت عبلة والأمير في الهنا وراحة البال، بعد ما عانت من الظلم والبهتان، وعاشت الخوف والوحدة والحرمان. وهكذا حكايتي مشات من واد لواد، وبقيت أنا مع الناس الجواد. ونتلاقاو مرة أخرى في حكاية قادمة بإذن الله.